اخوان والله تا حشومه، والله تا عيبوها. جينا لإنزكان، ايت ملول، تيكيوين، هاد ثلاثة د المناطق، وتنأكد اليوم باش انه نشريو شي mantes ونشريو شي بونجات اللي كينعسوا عليهم الناس. راه ملي انه كانوا كيديروا 70 درهم، 50 درهم، حتى 150 درهم، وربي شاهد على هضرتي. حشومه عيب وعار اصاحبي، حشومه عيب وعار. واش هادشي كامل وطمع في الربح في هاد الازمه؟ واش هادشي كامل باش انك تستغل الظروف ديال الناس اللي انهم ما عندهمش علاش ينعسوا؟ راه حشومه اصاحبي دير بحال هكا. شكون هذا اللي كيدير بحال هكا؟ 150 درهم بونجا ما فيها ما يتشاف، راه ما يمكنش اصاحبي. راه جبنا معنا فلوس وبغينا نشريو، دينا فلوس وبغينا نشريو. والتجار نتوما اللي خاصكم تساهموا، نتوما اللي خاصكم تعطيو، نتوما اللي خاصكم وقت ما دخل شي واحد قول ليه انا غادي نعطي وزيد وزيد، راه ربي اللي غادي يخلف، راه الصدقة ربي اللي كيخلفها، ماشي انا ولا هذاك ولا هذاك. انا راه غادي نشري عندك ماشي غادي تعطيني، ولكن تبيع ليا بونجا ب 150 درهم، راه هذا سميتو الشفرة علالي، تتشفرني علالي وكتشفر خوك المسلم، حيت هذه غير صدقه. حشومه والله تا حشومه اخوان. شي مسؤول شي حاجة كيف ما بغات تكون، راه بزاف، راه بزاف، راه الناس تيبيعوا بشي اثمنه راه خياليين. راه سير ديروا في السوق، دوروا في السوق، الله يرحم لكم الوالدين، دوروا في السوق. راه الناس اللي مكلفين بال éponge وال couches والمخاد، وإلا لقيتي عندهم كيقول لك راه ما كاينه. عرفتي couche شحال قال لنا هذاك؟ 200، 300 درهم، شي اثمنه راه ما يمكنش. بونجا ب 150 درهم، واش شحال دايرة اصلا هي في الاصل؟ والو. 70 درهم، 80 درهم. قال لك اخويا راه تزاد في الجمله، واش غتزاد في الجمله؟ نص بالنص. عيب وعار والله تعيب، والله تعيب. المغاربة فيهم الروح التضامن فيهم، ولكن كاينين بعض التجار الكبار في المدينة بالضبط حشومه عليهم، حشومه عليهم، ما كيبينوش بالروح المسؤولية اللي فيهم. بعد ما كنعممش بعد، ولكن راه حشومه والله تعيب وعار بالله. باش بعض الجمعيات حتى هما ساهموا على هذا الشيء، راه شي حاجة بزاف اصاحبي، راه والله اللهم تبقى ساكت. الله. تبقى ساكت. اخوان. غير ساكت احسن لك. الله المستعان. ما يتقال والله. الله المستعان. كتشوف بنادم الله يدير شي ما بقاش كيمرق كاع، والله ما بقى كيمرق. كيخرج عينيه. كيخرج في عينيه. كيخرج. اخي. بغيتيها ما بغيتيهاش خليها. لا انا زعما غنديها للدار اخويا، راه بغينا حنا واحد ال quantité ماشي بيتها راسي، راه بغيناها لهاد الناس كذا كذا كذا، كاع ما كيتسوق لك. شتي ديك يتسوق لك غير يعطيك ديك سميتو الفوطه، عيط تحاور معاه واو تقول كيقول لك كلمة جوج كيدور مع الدورة، زعما بيتيهاش ما بيتيهاش خلي، حيت كاين اللي بغاها، كاين بنادم. بعدا عاوتاني غتفوت هاد الفترة وبدا يغوت ما كاين ما يدير. تلاقينا مع السيد راه غادي يشريهم، راه غادي يشريهم. علاش؟ صونا لي واحد من عائلته قال لي اودي راه الناس متضررين في واحد البلاصة بزز، قال لي اعطيني 100 مخده، 100 بونجا و100 كشه، بزز منه غادي يشريها بزز. انا لله وانا اليه راجعون. بزاف والله يدير شي تاويل الخير يا ربي، دير شي تاويل الخير. شوف الله اللي كيخلص كل واحد على قد نيته.